السلام عليكم مشاهدين زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع الصهد؟ تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا. يا ربي فيديو جديد ونهار جديد، تنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. المهم هنا اليوم خرجت نتقدى واحد شي اغراض ودزت هكا لهذا المحل هذا وعجبوني الماعن اللي فيه يا البنات، وقلت علاش لا ما نشاركهمش مع المتابعين ديالي. المهم صورت داكشي اللي قديت عليه. الصراحة راه المحل كبير بزاف وفيه الماعن تيسطيو، راكم عارفين حنا العيالات تنموتوا على شي حاجة سميتها الماعن. هنا كما تتشوفوا هاد الفرنويات ديال الضو غزالين يا البنات وتينفعوا بزاف ديال الحوايج. تكوني هكا مسافرة تهزي معاك شي بلاصة ما فيهاش البوطه هكا على غفلة، المهم يكون عندك. انتم كما تتشوفوا هاد المعينات والكيسان، البريردات، الطرامس، الصينيات، عنده داكشي في الصراحة غزال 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 بزاف. هاد المحل يلاه حل حدانا في سيدي موسى سلا. انتم كما تتشوفوا هاد مشات ليا سميتهم، هادو السوبيرات ديال الحريره بالزليفات ديالهم والطبيصلات ديالهم، كاينين في الشكل والنواع يا البنات، تيحمقوا تيسطيو. والكيسان وعجبوني هاد الطبيصلات هادو فيهم هاد البلاكه ديال الحلوة. انتم كما تتشوفوا مبخرات، الصينيات، داكشي عنده غزال، الزلايف عنده، دوك الطباصل الكبار ديال الحطان ديال المناسبات، كلشي عنده غزال. والثمن تا هو جد مناسب، كل حاجة والثمن ديالها، والثمن تيكون شوية هابط على المحلات الاخرين. انتم كما تتشوفوا. وإلا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد like واحد ال commentaire، الله يسهل عليكم، شجعوني في القناة ديالي. ها انتم شوفوا البنات الترموسات على الشكل والكيسان يا البنات، نوع ينسيك في نوع، والله الا عنده داكشي غزال في متناول الجميع. ها انتم البنات شوفوا الكيسان عنده في الشكال. ها انتم صورت لكم داكشي اللي قديت عليه، راه المحل كبير بزاف ما صورتش كلشي. المهم داكشي اللي قديت عليه انا صورته لكم، مع كنت مزروبه جايين عندنا شي ناس خصني نرجع باش نكمل حتى انا شغالي في الدار. ها انتم شوفوا عجبوني هاد الكيسان البنات فنين. ها انتم البنات تنتمنى الفيديو يعجبكم وما نكونش طولت عليكم فيه. ها انتم البنات هذا الكيسان واحد اخرين عاوتاني واحد الشكل اخر فيه ال doré وال argenté، وهاد الصينيات هادو زوينين حتى هما، والطبيصلات ها نتوما عجبوني. هاد les bonbonnières ديال الكريستال حتى هما زوينين يا البنات. نعطيكم هكا فكرة في الناس ديال سلا. هاد السيد هذا راه جا في ال marché ديال سيدي موسى. اللي عجبو الفيديو ما ينسانيش بواحد like واحد ال commentaire، الله يسهل عليكم، وكملوا لي الفيديو حتى الاخر. وهنايا صافي جينا للدار لقينا امي وجدات كسكسو، انتم كما تتشوفوا صافي راه دايرين جوج قصاري هنا، حيت عندنا كما قلت لكم شي ناس العائلة هكا بيناتنا مجموعين، درنا جوج قصاري وراه تنفرقوا حنا تنديروا الزرع وتنديروا السميده، وهذه هي القصريه ديالنا. واللي تتشهد تسمح ليا، القصريه ديال الرجال قصريه العيالات. صافي هنايا صافي ملي سالينا جلسنا تحتتنا شوية وجا وقت كاسكروط، وحطينا كاسكروط ديالنا اللي قسم الله قبلوا عليا البنات، واللي شهيتها تسمح ليا. المهم حنا غير مجموعين بيناتنا وهادشي اللي كاين، ودرنا كاسكروط كما تتشوفوا. كان هذا هو الفيديو ديالي، تنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي.